معافى في بدنه، قد أنعم الله عليه بعافية البدن، لا يشتكي ولا يعتل. عنده قوت يومه، قوت خبز جلف مع ماء بارد، عنده قوت يومه فقد حيزت له الدنيا بحذافيرها. تذكرت هذا الحديث أيها المسلمون عباد الله حين يسر الله لي زيارة الصومال خلال الأسبوع الذي مضى مع نفر كرام، فرأيت ما تشيب له النواصي. لا أمن مكفول، ولا طعام مبذول، ولا صحة يتمتع بها الناس، بل الخوف قد شاع والذعر قد ذاع. لا ينتقل الناس إلا تحت قعقعة السلاح، يصبحون ويمسون خائفين. المباني ما بقي منها لا يسلم من كسر أو من خرق أو من إصابة بمدفع. أكياس الرمل أمام البيوت من أجل أن يتحصن الناس خلفها إذا نشب قتال. أما الجوع فلا حول ولا قوة إلا بالله، قد عض الناس بنابه. لربما تضع المرأة مولودها بعد جهد وعناء، فيذهب زوجها يلتمس لها قليلا من طعام من أجل أن تعوض ما بذلت. إذا رجع إليها وجدها قد فارقت الحياة. لربما يعاني طفل صغير من المرض ثم يسلم الروح إلى باريها لأنه لا يجد دواء. هذا حالهم، لا أمن ولا طعام ولا عافية. ما السبب في ذلك؟ السبب شيوع الفتنة. بلد أهلها مسلمون 100%، لكن نزغ الشيطان بينهم. أعجب كل ذي رأي رأيه، اتبع هوى نفسه، جمع من حوله ثلة ثم حمل السلاح على إخوانه، فصار الكل بعضهم لبعض عدو، ولا حول ولا قوة إلا بالله. هذه آية الله عز وجل جعلها في هذا العصر شاهدة على أن تناكر القلوب واختلاف الأهواء والشح المطاع والحرص على الجاه هو داء الأدواء، هو سبب البلاء، هو الذي تزهق به الأرواح وتذهب به النفوس. يا أيها المسلمون يا عباد الله، ما زال إخواننا في الصومال بحاجة إلى عوننا. وجدنا إخواننا الأتراك، أسأل الله أن يجزيهم خيرا، قد رفرفت أعلامهم وانتشر أطباؤهم ومغيثوهم، بينما غابت بلاد المسلمين الأخرى. من هذه البلاد خرجت سفينة محملة بالطعام والدواء والغوث والخيام لإخواننا على ما بنا من رقة حال وقلة مال، والحمد لله رب العالمين، ونسأل الله المزيد من فضله. إخواننا في الصومال ما زالوا بحاجة إلى عونكم، إلى غوثكم، إلى وقوفكم إلى جوارهم، فإن كثيرا من الرجال والنساء والأطفال من المؤمنين والمؤمنات لا ناقة لهم ولا جمل فيما نشب من قتال، فيما يدور من عراق. المنظمات الدولية لا يعول عليها أبدا، لأن الموتى والهلكى والجياع مسلمون، فهم لا تهتز لهم شعرة ولا يطرف لهم جفن ولو مات المسلمون كلهم. إذا لم نقف مع إخواننا فإن هذا نذير شؤم. واجب على كل منا أن يبذل ما يستطيع. وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يعجل فرج إخواننا في الصومال. أسأل الله عز وجل أن يطعم جائعهم، وأن يشفي مريضهم، وأن يغيث ملهوفهم، وأن يعين محتاجهم، وأن يسقي ظمآنهم، وأن يكسو عاريهم، وأن يكون لهم ظهيرا ومعينا. اللهم أحسن خلاصهم، اللهم فك أسرهم، اللهم اجبر كسرهم، اللهم احفظ إخواننا في الصومال من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم.
ولا تجعل لكافر ولا لمنافق عليهم سبيلا يا أرحم الراحمين وأكرم الأكرمين. نسألك لإخواننا المسلمين في سوريا نصرا عزيزا وفتحا قريبا وفرجا عاجلا. اللهم عليك بطاغوت الشام وأعوانه، اللهم عليك بطاغوت